عليكم ورحمة الله، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مرحبا بكم أحبائنا في قناتكم موبليني. عشاق غرف النوم، عشاق الغرف الحديثة، موبليني خمت فيكم، جبنا لكم موديل بسم الله ما شاء الله tendance 2021، موديل classique بإضافة جديدة بنوعية جديدة والسعر أكثر من مدروس. أحبائنا مرحبا بكم في قناتكم موبليني. فضلا منكم يا امان شاركونا بالقناة. رقم الهاتف تاعنا 0662 29 96 58. الرقم هذا فيه الفايبر، الواتساب، الماسنجر والايمو. مباشرة الشرح التفصيلي والدقيق لعشاق الموديل classique اللي فيه تقسيم داخلي على شكل dressing. الخزانة تاع الموديل من الجهة اليسرى الى الجهة اليمنى فيها 2 متر 40، 2 متر 40 avec deux portes coulissantes، بابين منزلقين. الباب الايمن فيه جاي complet miroir avec un motif على شكل في اللون الاسود، والباب الايسر جاي complet panneau le même motif اللي كاين في ال miroir تلقاوه في ال porte panneau، le patinage تلقاوه في la porte gauche، تلقاوه في la porte droite. هذا الشكل الخارجي تاع الخزانة تاع الموديل classique. C'est vrai عشاق la simplicité راح تفرحوا معنا ونروحوا لكم للتقسيم الداخلي تاع الخزانة. يمين الخزانة الحاجة الاولى نبدا بها احبائنا انه الخلفية تاع الخزانة ما فيهاش ما يسمى ال contreplaqué، تلقاو 5 ملم، حاجة خشينه recommandée بزاف من عند زبائننا الكرام. الجهة اليمنى عندكم étagère كبيرة، عندكم penderie الاولى و la penderie deuxième. La penderie الاولى pour les robes، la penderie deuxième pour les pantalons et pour les chemises. عندكم معاهم l'étagère الكبيرة، والجهة اليسرى هنا عندكم étagère اخرى، ثلاث les tiroirs encastrés avec glissière، trois tiroirs، ثلاث دوروداج، وعندكم هنا ثلاثة les étagères صغار. احبائنا هذه 50% فقط من التقسيم الداخلي تاعها. الجهة اليمنى deux penderies، deux étagères، ثلاثة les étagères صغار و trois tiroirs encastrés. تفاجئوا معنا احبائنا وان شاء الله تفرحوا معنا في الجهة اليسرى تاع التقسيم الداخلي تاعها. الجهة اليسرى فيها 9 les étagères. نعم احبائنا جهة فقط تاع خزانه 9 les étagères، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 les étagères. ونذكركم بلي الخلفية تاعها ما فيهاش contreplaqué. كي نجمع لكم عدد les étagères في غرفة النوم الموديل classique راهم 9 و 3 12، راهم 15 étagères، deux penderies et 3 tiroirs encastrés. راكم تلاحظوا بلي التقسيم تاعها على شكل dressing. من خلال الفيديو احبائنا الاخ من فضلك بين لي le patinage اللي كاين في الباب الايسر تاع الخزانة. راكم تلاحظوا بلي فيها motif في اللون الاسود. هذا le motif احبائنا يتغير اللون تاعو حسب الطلب تاعكم. تحبوا le motif في ال noir نصبغوه لكم في ال noir، تحبوه في le beige، تحبوه في le gris، ابعثوا لنا برك في الفايبر نبعث لكم كامل الصور تاع الموديل كلاسي. عندكم le patinage هنا تلقاو على شكل امواج، patinage blanc، وهنا patinage vertical، خطوط جد متناسقه. هذه الخطوط احبائنا زاوية اخرى من فضلك، هذه الخطوط تلقاوها عموديه كما في الباب gauche اللي هي باب miroir. هذه la porte miroir عندكم هنايا في اللون الاسود، والزبون عنده حرية الاختيار في le modèle classique. كاين زبائن عده خدمنا لهم le même modèle l'armoire هذه ودرنا لهم هذه ال miroir simple، قال لي نحي لي هذه الخطوط السوداء نخدموها له. كاين des clients يحب le même modèle avec deux portes panneau نخدموها له، avec deux portes miroir نخدموها له، والسعر ما يتبدلش. ابقوا abonnés معنا راح نفاجئوكم بالسعر في الفيديو ان شاء الله مع la coiffeuse هوليوود اللي هي المفاجاة تاعنا لنا اليوم. هذه الخزانة نديرها لكم من زاوية اخرى، الكاميرا من فضلك. متابعينا الكرام بعد ما شفتوا l'armoire تاع le modèle classique نروحوا لكم للسرير تاع le modèle اللي vraiment حين لاعجابكم باذن الرحمن مع le sommier coffre، ما يسمى التخزين الذكي عن طريق le sommier coffre. المقاييس تاع السرير متر و60 على متر و90، capitonné ب skaï. دائما كل ما تكون اللون الاسود واللون الابيض حاضر في ال capitonnage نستعملوا مادة skaï. في الموديل كلاسي الزبون. اضافه اخرى، عنده حرية الاختيار في الالوان. la tête de lit يحبها blanc بال noir كيما راهي، trois bandes noires والباقي في الابيض. يحبها الزبون complète noire، complète blanche. الا كان le motif la couleur grise نديرو في اللون الرمادي، ainsi de suite. اللي راهو intéressé ب les photos يبعث لنا برك في الفايبر، واتساب، ماسنجر ولا الايمو، نبعث لكم الصور الخاصة بالموديل، وتلقاوها باذن الرحمن في نهاية الفيديو، les motifs والاشكال المختلفة للموديل كلاسي. المقاييس 1.60 par 1.90. Bien sûr les lits، les chambres à coucher تاعنا كامل بدون استثناء تلقاو فيهم هذا التخزين الذكي داخل في السعر، ما كاش زيادة في ال prix. تلقاوه مقسوم en quatre parties، تلقاو اسم الشركة تاعنا مبليني مغرافيا فيه. عندكم deux amortisseurs hydrauliques يطلعوا ويهبطوا السرير. إضافة إلى ذلك، bien sûr مقسم en quatre parties، هكذا المرأة في المنزل تستف صوالحها parfaitement، تحط كل حاجة في بلاصتها. La table de nuit تاع الموديل المقاييس تاعها 50 سنتيم. La table de nuit فيها 50 سنتيم. Le patinage blanc ال vertical اللي تلقاوه في الخزانة تلقاوه في la table de nuit، et le motif noir اللي كاين في الخزانة كاين كيف la table de nuit، مع حرية الاختيار في الالوان. عندكم قاعدة زجاجيه ب la couleur noire و les tiroirs، les deux tiroirs avec glissière. وهذو les tiroirs كاينه حاجة بزاف شابه، انه le fond تاعهم هنا ما تلقاوش ما يسمى ال contreplaqué، 5 ملم، تحطوا اي poids. راكم تلاحظوا احبائنا، نخبط يدي وما هبطش le fond تاعها parce que حاجة بزاف solide. احبائنا، راكم متشوقين باش تشوفوا معنا la coiffeuse هوليوود تاع le modèle classique. الاضافة الجديدة اليوم في الموديل classique، دومونديتونا بزاف، حاجة tendance، حاجة 2021، ما يسمى ب la coiffeuse هوليوود اللي فيها 13 انارة تاع spot. Voilà الاضافة في la chambre classique، خدمنا لكم كيما كنتو تحبوا نتوما. بلا ما ننساو بلي غرف النوم تاعنا فيها le pouf تاع الريش plus le sommier coffre. وجديد تاع اليوم انا درنا لكم ما يسمى miroir هوليوود في la coiffeuse تاع le modèle classique. نبداو لكم بالجهة السفلى. Le modèle تاع la coiffeuse فيها 3 tiroirs. Le patinage اللي كاين في l'armoire، في la table de nuit العمودي، كاين في la coiffeuse ايضا avec le motif noir اللي عندكم حرية الاختيار تاعو. اما الجهة العلوية عندكم قاعدة زجاجيه في ال noir وعندكم miroir. نطفي لكم الاناره تاعها باش تلاحظوا باللي فيها 1، 2، 3، 4، 5، فيها 13 spot، وال miroir تاعها carré وفيها بزاف بزاف شابه. وان شاء الله الكلمة الاولى والاخيرة لاحبائنا في الاضافة تاع اليوم اللي هي la coiffeuse هوليوود في الموديل كلاسيك. احبائنا، نروح لكم الحاجة المهمة في كل هذا، كنتم تنتظروها بفارغ الصبر. السعر تاع le modèle classique بقى هو هو 15 مليون و500 بالنقل والتركيب، واصلنا عندكم حتى للدار، معها le pouf تاع la coiffeuse، le sommier coffre و la coiffeuse هوليوود. واللي حب ما يديرش المرآة هوليوود، يدير المرآة simple، نقصوا له 500,000، السعر تاعها 15 مليون بالنقل والتركيب، غرفة نوم محلية، وان شاء الله تعجبكم. احبائنا، نذكركم رقم الهاتف تاعنا 0662 29 96 58، فيه الفايبر، الواتساب والماسنجر والايمو. بارك الله فيكم، شجعونا، ننتظر انتقاداتكم، تشجيعاتكم من خلال les commentaires. نعود ان شاء الله فيديو اخر. احتراماتنا، سلام.